سلمى. Voilà. Un japonais جا لهنا للبلاد ودار un ami نتاعو واحد الجزائري، mais ال japonais يهدر الجابونيه والجزائري يهدر العربيه، donc la communication باش يتفاهموا c'est bien la gestuelle. هذاك ال japonais يقول له ديغي ميهارنو هو، هذاك يفهم يا قهوه يا تاي يا الماء، فاهم كيفاش؟ جيبهم له ثلاثه. وعاود الجزائري يقول له اسمع يا حبيبي راني عيان شويه باغي نعاس، راك شايف؟ واللي ماشي هذاك ال japonais طاح مريض كوما، طلعوه l'hôpital. صح. État comateux. يخا. الجزائري قالوا له صاحبك ال japonais، ماشي انت، صاحبك ال japonais راه كوما، جري طلع طاف حوس عليه لقاه. وعلى بالك احنا عندنا un petit problème، c'est que كي نجيو نرقبوا على كانش مريض نقعدوا في السره نتاعو. T'as pas remarqué؟ Remarqué. Parfois ثلاثه بهم يقلبوه يقلبوه يقلبوه. Normal. وهاك حزل خلينا نريحوا. Donc هذاك الجزائري جا قال ال japonais راني نقول لك مطاوع. كوما. كوما، كحزو هكذا وريح هنا وبدا يقول له ça va شويه، تهلاو فيك هنا ولا والو. Japonais ما يهدرش. عاود قالوا لي جبتك شويه الياورت، قال له كل ياورت مليح، اقول له كل راه ياكل هي الفرامله هنا انا نعرف. Japonais à un moment هدر قال له هدر، mais سوى اللسان والشنايف اللي خدموا، donc la gestuelle ما كايناش. كاس. ال japonais قال له ما تكمهني تاتا، الجزائري قال له واش راك تحكي واش كاين؟ عاود هذاك الجزائري تنوى قال sûr هذه تاتا بالك دراهم ولا Officiel. تبدا تقول له تاتا نتاع هنا ولا تاع لهيه؟ هذا ال japonais راح في غيبوبه تامه كاع. عاود رجع عرق عرق عرق، عاود قال له ما تكمهني تاتا، قال له شحال بعد تاع تاتا الى نديرونجاو بعد على حاجه، شحال هادي تاتا. مات. يخا. خرج من dégoûté، خرج هكذا تلاقى واحد قال له وش بك اصاحبي؟ قال له والله العظيم، قال له ذاك ال japonais صاحبي، قال له هو مات، وقال له على بالك deux fois هو يقول لي واحد الكلمه وما فهمتهاش. اخر قال له انا عندي 25 ans في Japon، واش كان يقول لك؟ قال له كان يقول لي ما تيكي مهني تاتا، قال له ما فهمتهاش. قال له لا، قال له كان يقول لك نوض على ال tuyau تاع الاكسجين خليه respirer. تاتا.